وياك هم جمرة بدليلي بدليلي وافرش صوارهم نص شليلي شليلي مطبق نار ويا ليلي مطبق نار ويا ليلي باكيلهم واقفه على حيلي هاي لسه قد تبت هليه طلقت الباب يتفرفح على وجوه الاحباب يا حبيبي اذا طويه الى ابوك التراب ما طلايا يا حبيبي كذاب اذا طويه الى ابوك التراب ما بامان طلايا